السلام عليكم واهلا وسهلا بالجميلات الحلوات الغاليات على قلبي. اتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو وانتم تمام الصحة والعافية. مرحبا بكم في فيديو جديد وروتين جديد. نبداو الفيديو كيف العادة بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم بديتو معكم بالكوزينه مرهونه، صراحة بلي ما قدرتش نجمع ولا شي حاجة. وهنا كنت كنوريكم ال papier اللي عامله. صراحة هاد المرة ما كنتش فهمت نلصقو بصفة نهائية، تقريبا شي 3 المرات وانا كنعملو في الكوزينة، ولكن هاد المرة البنات الجودة ديالو كانت على قده وما بغاش يتلصق. ودابا حتى ملي جيت نزولو شوفوا كيفاش كامل بدا كيطير، ماشي بحال اللي كان عندي. كنت صافي غير كنبقى نزولو من القنوته ديالو صافي كيزول بسهولة. كنت عملت جوج الالوان وهذا اللون الثالث، ولكن هذا بصراحة ما صدقش بصفة نهائية، يعني دغيا بدا كيتقشر وكيتقلع. زائد بصراحة سخونيه، يعني ما كيديرش بسخونيه ولا شي حاجة. ولكن كما كتشوفوا ملي جيت باش غادي دابا نزولو ما بغاش يطير، حتى شبرت بلانشا وسخنت مزيان وبديت كندوز عليه كامل. عاد بديت كنقلعو. صراحة عذبني بزاف اليوم، كان عندي programme غنخرج وعطلني، فلهذا ما قدرتش صراحة نصور معكم وانا كنزول ولا شي حاجة. هنا كما كتشوفوا جيت باش نجمع الكوزينة في الليل، ما قدرتش، ما شكيت عليكم غير من صوتي غنبان لكم باللي انا عيانه. المهم هنايا صافي مشيت جمعت الكوزينة، جمعت المعينات. هنا كما كتشوفوا هاد ال papier صراحة والو، نتوما شفتوا كيفاش كيبان من القنوته وما غطاليش ال potager مزيان، دغيا تقطع، يعني راه هادشي كامل كان ما باينش. المهم بالنسبة اللي ناوية نلصق دابا، ناوية نلصق هذا فهاد ال couleur صراحة واعر وشحال وانا مش هي نلصقو، ولكن هاد المرة باغا نجيب المعلم باش غيعمل لي داك السيليكون ما يخليش الماء يدخل، حيت شكاف حتى الماء هو اللي عمل لي هادشي. المهم اليوم صراحة كنت عامله programme غنخرج، ما كنتش عارفه فين بالضبط. المهم كنت حاسبه غنمشي غير في طنجه وصافي ونمشي نخرجوا شوية نجلسوا في شي بلاصة، ولكن ملي خرجنا من بعد قلبنا programme. المهم نتوما معايا وغتشوفوا ان شاء الله فين غنمشي. المهم البنات هنا جيت باش نشوف شنو غنلبس. في الاول حرفت لي ما بين هاد الشال وهاد الشال، ولكن في الاخر اخترت داك ال marron. هنا صافي غنشبروا الطريق. تقريبا هنا كانت شي 3:30 العشية. كما قلت لكم صراحة ما كناش عارفين فين غيمشي ولا شي حاجة، ولكن في النهاية اخترنا ان نمشيو لتطوان. تغدينا في ازلا، ومن ازلا شبرنا الطريق الايكيا اللي جات في كابونيغرو اللي فتحوا في الشمال. المهم غتبقاو معايا وغتشوفوا التفاصيل ديال الخريجه كاملة. بالنسبة للبنات اللي كيشوفوا قناتي لاول مرة، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما كل ما هو جديد، وما تنساوش تدخلوا الانستغرام ديالي اللي غنخليه لكم في صندوق الوصف ولا في اول تعليق، فيه كنشارك اليوميات ديالي وكنشارك معكم بزاف ديال les reels ديال الوصفات اللي ما كنقدرش نصورهم في يوتيوب. كنشارك معكم اي بلاصة كنقدر نمشي لها على غفلة ولا شي حاجة ما كنتش موجده باش نصور، كنصور لكم بزاف ديال العروض. المهم اكيد الا دخلتوا غنكونوا قرابين من بعضياتنا اكثر واكثر. المهم انا غنخليه لكم هنايا في اول تعليق اولا في صندوق الوصف. المهم هنا كنا باقيين شابرين الطريق، هاد البلاصة في طنجه المهم معروفة البحيرة. المهم احنا كنقولوا لها بحيرة، ما هي عندها واحد السمية ولكن نسيت شنو اسمها. صراحة الله مزيونه، وبزاف المرات كنمشيو نعملوا pique-nique تما ولا تما واحد القهوة فيها الالعاب. المهم هنا كنا شادين الطريق لتطوان. بالنسبة للناس ديال الشمال صراحة كنصحكم تمشيو لايكيا، حيت شحال هذه ملي كانت يعني كاينه غير في المحمدية. صراحة انا لاول مرة كنمشي لايكيا، لاول مرة كنتسخر منها، ديت شحال من حاجة غنشارك معكم داكشي كامل اللي ديت في فيديو واحد اخر. غير شني انا ملي دخلت ما صورتش بزاف. المهم هذا المطعم هذا كاين في ازلا معروف حتى هو، صراحة الله ما رديتش البال بزاف مع اسمه، ماشي اول مرة كنمشيو له مرارا وتكرارا. الاثمنه عندهم جد مناسبة، وبالنسبة la qualité ما نعاود لكمش صراحة عندهم داكشي جديد بزاف والطراوه. المهم هنا جلسنا كلينا ومن بعد عاد نكملوا الطريق ديالنا ان شاء الله. وحاجه اخرى البنات بغيت نضيفها لكم، يا ما تنسونيش من الاراء ديالكم من ناحية ديال نوعية الفيديوهات اللي تبغيو نبقى ننزل لكم في القناة، شنو تبغيو نبقاو نشارك معكم. اي حاجة قدرتوا انكم تفيدوني بها فيدوني بها، حيت دابا مده وانا منقطعة على اليوتيوب من بعد ما زولت القناة القديمة. صراحة ما كنتش زولتها يعني بالارادة ديالي، كانت سرقت لي وجميع الفيديوهات مثلهم مسحتهم منها، وحاولت نبدا في هذا حاولت نبدا في هذه القناة الجديدة، واكيد يعني جايبه بزاف ديال الافكار، وان شاء الله كل مرة غنبقى نشارك معكم شي حاجة، ولكن محتاجه حتى الافكار ديالكم الا قدرتوا انكم تفيدوني. هنايا البنات كنا وصلنا لايكيا. المهم كما قلت لكم راه بزاف د الحوايج ما قدرتش نشاركهم، حيت صافي يعني كخصني نستغل الوقت ونفتش انا شوف انا شنو كخصني ندي. ما صراحة ما صورتش بزاف، وحتى التصوير اللي صورت يعني ما كانش يبين فيه الاثمنه مزيان. المهم بالنسبة للفيديو اللي مور هذا باذن الله تعالى، واللي غنشارك معكم داكشي اللي دينا كامل من ناحية ديال الطابله. المهم الطابله راه مصوره هنايا، ديك الساعة ان شاء الله من توصل اللقطة ديالها نهضر لكم عليها مزيان. شرينا واحد الطابله وكراسه ديالها، شريت مجموعة المهم ديال الاواني. صراحة ما شريتش بزاف ديال الحوايج حيت حنا كنا محتاجين في الطابله اكثر، ولكن حاولت ندي غير شي حوايج بعدا، وباذن الله تعالى ملي غنرجع مرة اخرى عجبوني بزاف بزاف ديال الحويجات عندهم، غنرجع وغنحاول ندي منهم باذن الله. هنا المهم كما قلت لكم راني حاولت غير نعطيكم غير بعض اللقطات وصافي بداكشي اللي كاين فيها. بالنسبة للناس اللي تاهما بحالي عمرهم مشاو، صراحة الاثمنه مناسبة، كانوا عاملين بزاف ديال العروض. المهم هادو هما داك الرضيمات المعروفين ديال ايكيا، وحتى هاد les plateaux صراحة خطيرين، الجودة ديالهم رائعة، وكنظن كانوا غير ب 99 درهم. بالنسبة لهاد البواطه حتى هما انا ديتهم البنات 65 درهم، الصراحة حتى هما الجودة ديالهم رائعة، راني باقا ما استخدمتهمش، ولكن اسبق لما كانت جبتهم من ايكيا، كانت مشات واحد المرة المحمدية وكنت جبتهم من ايكيا، وكانوا صدقوا صراحة الله مزيونين، وعندي انا واحدة منهم في الدار كانت عطاتها لي ماما، وسبق لي يعني مجرباهم عجبوني بزاف. فعلي هاد المرة ملي مشيت انا لايكيا ديتهم. هادو ديال الاقامة حتى هما معروفين، كنشوفهم عند بزاف ديال الناس. حتى بالنسبة للبنات المولات ديال الفران ديال الزاج كانوا بزاف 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 مزيونين، عجبوني بالخصوص هاد الاشكال فحال هادو في هاد الحجم هذا، يعني ما كنجبروهمش بزاف. صراحة كما قلت لكم البنات والله الا غيسمحوا لي مرة اخرى ان شاء الله ملي غنمشي غنحاول ما امكن نرز لكم على الاثمنه وعلى الجديد وعلى اي حاجة. هاد المرة غيقبلوا عليا وصافي، هذه غير جولة خفيفة يعني تشوفوا وتعرفوا شنو عندهم وصافي. بالنسبة للبنات اللي عمرهم مشاو، اكيد بالنسبة للبنات اللي سبق لهم مشاو فراهم عندهم فكرة شاملة على داكشي اللي عندهم. صراحة ما كرهناش يكون كانوا فتحوها لنا في طنجه ولكن ماشي مشكل، تا في تطوان مزيان، ولكن صراحة كنت تمنيت قلت مصاب لو كانوا فتحوها هنا في طنجه بعدا تجيني قريبه، ونبقى دائما نمشي ليلة ونتسخر من عندهم. غير سمحوا لي البنات على الصداع اللي كتسمعوا، ولدي جالس قدامي واخا كنعيا نقول له اسكت ولكن ما كيسكتش. المهم هنا حتى هادو هاد ستيتوين حتى هما عجبوني، داك les bols ستيتوين. هنا مجموعة صراحة الله ديال الطباصل، هادو هنا المنظمات وداكشي ديال الحمامات. المهم انا عملت دويره فيها كاملة، مشيت حتى للطبقة الفوقانيه، حيت عاملين جوج ديال الطبقات. الطبقة الفوقانيه حتى هي فيها بزاف بزاف ديال الحويجات مزيونين، فيها بيوسات النعاس، فيها داكشي ديال الكوزينة، فيها داكشي صراحة الله مزيون بزاف. وحتى من ناحية الجودة. المهم بالنسبة للطابله البنات هي هذه الطابله اللي دينا، كان بالنسبة للثمن ديال الطابله 369 درهم، وبالنسبة للكراسه كنظن 279 درهم، 275 درهم. دينا جوج كراسة ودينا الطابله. هادو البنات راهما كيتجمعوا كيتحطوا في les balcons، كيتحطوا حتى في بالنسبة لينا حنا ديناهم حيت ما عندناش بالكون في الدار، ديناهم غير ال pique-nique وصافي. نبقاو نجمعوهم نزلوهم في الطوموبيل كيجيو متولين وانيقين. الكراسة باذن الله هذه راه كتهز حتى لاربعة الكراسة، واخا الطابله صغيرة ولكن كتهز لاربعة الكراسة. باقي توزننا من جهة اخرى ومن جهة تحتانيه، وان شاء الله حتى نرجعوا مرة اخرى عاد نعاودو نديو كراسة واحدين اخرين. وبالنسبة المهم البنات داكشي اللي ديت انا فما صورتوش، حتى ان شاء الله فيديو اللي ماجي غادي نصور لكم الطابله كيفاش جات مركبة، ونصور لكم حتى المعينات اللي ديت. المهم البنات انا هنخليكم مع التتمة ديال الجولة، وخليكم مع الطريق. صورت لكم بعض المقتطفات في الطريق، حيت من هنا غنمشي لدار عكوزتي نيشان، وصورت لكم هيدا واحد شوية في الطريق وصافي. نتلاقاو البنات في فيديو اللي ماجي ان شاء الله يا ربي، غيكون حتى هو فيديو مزيون واكيد غتستافدوا منه. وبسلامه عليكم، ما تنساونيش المتابعة للقناة وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم باش ان شاء الله حتى هما يدخلوا والعائلة ديالنا تكبر وتكبر. شكرا بزاف، كانت معكم هاجر من قناة هاجر بوشلوش. بسلامه عليكم.